أيها المتابعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة في قناة مزرعة جودة فرج لسلالات الماعز والأغنام. في هذه الحلقة سوف نتناول مشكلة التهاب الضرع في الماعز والأغنام وكيفية العلاج، وأذكر في هذا المجال تجربتي وتناولي لهذه المشكلة من الناحية العملية والتطبيقية على أرض الواقع. وفي آخر الفيديو سوف أعرض بالتفصيل الأدوية اللازمة لعلاج كل حالات الضرع. أولا، عند الولادة ربما نلاحظ تورم أديمي نتيجة لاحتباس اللبن داخل الضرع، ولهذا نوصي بحقن هرمون أوكسيتوسين الذي يؤدي إلى تقلص العضلات المحيطة بالحويصلات المفرزة للحليب، مما يؤدي إلى دفع الحليب إلى الخارج، ويتم التخلص والشفاء من هذا الورم الأديمي بعد حلب المعزة عدة مرات. ويمكن أن تحقن أيضا بمدر بول ومضاد التهابات مثل الديورازون للتخلص من هذا الورم والمساعدة في عدم تدلي الضرع. ويمكن عمل كمادات من خليط النشا والخل للتخلص من تلك الالتهابات. وأحيانا نجد أن اللبن يكون مصحوبا بدم، وذلك في الغالب يكون نتيجة إلى انفجار الشعيرات الدموية ونزول الدم مع اللبن. ولعلاج ذلك نعمل كمادات مياه باردة لعمل انكماش لتلك الشعيرات الدموية وعدم انفجارها، وحلب الحيوان مرات عديدة، وحقنها بمانعات النزيف مثل فيتامين كي وسي، وحقن الكالدماج تحت الجلد. وكذلك يمكن حقنها بمضيقات الأوعية الدموية مثل الأدرينالين، ويراعى أن يفرغ الضرع من محتوياته باستمرار للتخلص من أي تجلطات دموية. لازم نفضي أي تجلطات نعصر فيها لغاية لما تنزل. ويدهن الضرع بمرهم اليود ليعمل على تنشيط الدورة الدموية بالضرع ويعمل على عدم تليفه. وعند قلة نزول اللبن أو فساده، لما نلاقي اللبن قل أو فسد، ريحته بقت وحشة، تجبن وتشرش، أو وجود صديد، فيكون سبب ذلك عدوى ميكروبية، وغالبا ما تكون الإصابة عن طريق الحلمات واتصالها بأرضية الحظيرة الغير نظيفة، أو عن طريق الذباب، وخاصة في الصيف، ويتكاثر الميكروب وينتشر داخل أنسجة الضرع. ونتيجة لهذا تقوم كرات الدم البيضاء بمهاجمة الميكروبات داخل الضرع، مكونة خلايا جسدية. بنجد ان الجسم طبعا فيه مقاومة طبيعية، كرات الدم البيضاء بتهاجم الميكروبات، وبيتكون بقى خلايا الضرع بتفقد خلايا جسدية. الخلايا ديت بتعمل على فساد اللبن وإعطائه رائحة سيئة. ونلاحظ أيضا أن كمية اللبن، تلاقي اللبن إحداء كلام منه، تقل. وفي هذه الحالة يفضل حقن هرمون أوكسيتوسين وحلب المعز مرات عديدة لتفضية الضرع من الخلايا الجسدية، وكذلك تقليل نسبة الميكروبات والتلوث بداخل الضرع. نحلب الضرع كل ساعتين. وتحقن المعزة بمضاد حيوي قوي لازم مثل الكوبوكتان، والذي يتميز بقدرته الفائقة على اختراق أنسجة الجسم. ويبدأ الدواء في العلاج بعد بضع دقائق ويستمر طوال اليوم. وكما نحقن بمضاد التهابات قوي مثل الميتاكام، والذي يقوم بتكسير المواد التي تسبب التليف الموضعي. ويدهن الضرع من الخارج بمرهم زنك أو يود للقضاء على الالتهاب والحفاظ على نشاط الدورة الدموية للضرع عشان ما يليفش. كما أوصي بوضع مضاد حيوي داخل الضرع
عن طريق الحلمات من غير سن يعني، مثل خليط من البنسلين والجنتاميسين. ممكن نجيب أي بنسلين أو عندي ستروبتوبين ناخد منه ونخلطه مع الجنتاميسين ونحطهم فين؟ في الضرع. ويكرر ذلك لمدة 5 أيام متتالية، ويفرغ الضرع جيدا قبل وضع المضاد الحيوي في كل مرة. كل مرة نيجي ندي مضاد حيوي نقوم نفرغ الضرع الأول. ومما هو جدير بالذكر أن المحافظة على ضرع الحيوان ضرورة مهمة جدا، حيث أن حالات التهاب الضرع تؤثر على التناسل أيضا، لأن السميات التي تتكون أثناء التهاب الضرع تؤثر على التبويض، حيث تؤثر على الهرمونات، ويدخل الحيوان في حالة عدم شياع، وتطول الفترة بين الولادتين، وتقل خصوبة الحيوان. وكما تسبب تلك السموم الناتجة عن التهاب الضرع إلى نفوق الحيوان، ممكن الحيوان يموت، مما يؤدي إلى خسارة كبيرة للجنين أو للمعزة نفسها. وأحب أن أنوه إلى أهمية تجفيف الضرع وإعداد الحيوان لمرحلة عشار تالية. معزة خلاص فطمت، لازم نجفف الضرع والعمل على استعادة أنسجة الضرع التالفة. فبعد الفطام إذا كان اللبن غزير تحقن المعزة جرعتين متتاليتين من الفلون، وإليها أيضا على مدى يومين متتاليين جرعتين من الدوكسي ميثازون، مع عمل كمادات ماء بارد للضرع، ويفرغ الضرع تماما من محتوياته. وبعد التأكد من جفاف الضرع من اللبن نضع فيه ومن خلال فتحة الحلمة مضاد حيوي على هيئة محقن ضرع مثل سبكتراماست، مع تدليك الضرع لأعلى لانتشار المضاد الحيوي داخل الضرع لمنع تكاثر البكتيريا بداخله والبقاء عليه نظيف. وجدير بالذكر أن ترك الضرع بدون حليب، لما نحب ننشف برضه ممكن نسيب الضرع بدون حليب. لإيه؟ لأن زيادة ضغط اللبن بداخله بيعمل على إيقاف إنتاج اللبن وجفاف الضرع. ومما يساعد في هذا المجال أيضا هو تعديل العليقة نوعا وكيفا، نقلل بقى من العليقة شوية لتقليل إنتاج اللبن هذا. ويجب ملاحظة الضرع باستمرار خلال فترة الحمل، وبالأخص في الفترة الحرجة الأخيرة من الحمل. وهنا أوصي بأن تحقن المعزة بجرعة من مركبات البنسلين مثل الستروبتوبين إنتاج شركة نوربروك، وتكرر تلك الجرعة 3 مرات قبل الولادة، مرة كل أسبوعين، لمقاومة أي عدوى محتملة. وأوصي كذلك بضرورة اتباع إجراءات الأمان الحيوي في المزرعة من المحافظة على بيئة نظيفة وأرضية نظيفة تحت الحيوان، ويراعى تجنب ارتطام الضرع بمواد صلبة من إنشاءات المزرعة، وعلاج أي جروح تنجم عن ذلك لمنع أي عدوى. ويراعى أيضا ضرورة تحصين الحيوانات بالكوفاكسين اللي هو التحصين العشاري في الشهر الأخير للحمل لتقليل الإصابة بالميكروبات. وكما يجب عزل الحيوان المصاب في مكان بعيد عن باقي حيوانات المزرعة. وأخيرا أحب أن أسرد تجربة جيدة يتبعها أخي وحبيبي الحاج محمد الشهير بهب الريح الفايد، وهي رضاعة الصغار للأمهات على فترتين، مرة صباحية وأخرى مسائية، وخاصة قبل تقديم الوجبات لإناث الماعز. وهذا يعمل على تخفيف عملية عصر حلمات الضرع وفتحها وقفلها، وإعطاء الفرصة لأن تقفل طبيعيا أثناء تناول
العليقة، لأن الحلمة ربنا عمل لها في طريقة قفل بحيث الميكروبات ما تقدرش تخترقها. فهنا بنعمل المعزة وهي بتتناول عليقة تكون قفلت قبل ما تنام وتلط الأرض، وقبل أن تنام وتلامس الحلمات أرضية الحظيرة، وذلك يمنع من إصابة الضرع بالميكروبات، مما يكون له أثر جيد على المحافظة على كمية اللبن للصغار خلال فترة الرضاعة، والعمل على زيادة نمو المواليد. وختاما أتمنى لكم النجاح والتوفيق بإذن الله، وأشكركم على حسن المتابعة والمشاهدة. أخوكم جودة فرج، قرية الجديدة، منيا القمح الشرقية. تليفون 010-25-64-9982، والأرضي 055-365-9999، 4 ساعات يعني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديورازون إنتاج شركة فيتو كيونول الفرنسية، يحكم معدل 1 مل كل 20 كيلو لعلاج الأديمة والالتهابات ومضر البول. الأوكسيتوسون إنتاج شركة بايوميدا، يحقن 1 مل تحت الجلد، بيؤدي إلى تقلص العضلات المحيطة بالحويصلات المفرزة للحليب، مما يؤدي إلى دفع الحليب للخارج. الكوبوكتان إنتاج شركة MSD الفرنسية، يحكم بمعدل 1 مل كل 25 كيلو لمدة 2 إلى 3 أيام. يتميز بقدرته الفائقة على اختراق أنسجة الجسم، ويبدأ الدواء في العلاج بعد بضع دقائق ويستمر طول اليوم، ويستخدم بنجاح في التهابات الضرع والالتهابات الرئوية. الميتاكام إنتاج شركة بوهرينجر، ويحكم بمعدل 1 مل لكل 40 كيلو، يحقن تحت الجلد مرة واحدة، يقوم بتكسير المواد اللي تسبب التليف الموضعي ومضاد التهابات قوي جدا. البنستريب إنتاج شركة نور بروك، يحقن 1 مل كل 10 كيلو، ومضاد حيوي قوي من مجموعة البنسلينات، يستخدم لتطهير الضرع. ميجا السبكتراما، يوضع من خلال الحلمة للتجفيف والمحافظة على الضرع من العدوى بالميكروبات. الكوفاكسين ده التحصين ضد 10 أمراض، ويقي من الإصابة بعديد من الأمراض، ويحكم في الثلث الأخير من الحمل، ويوصى به